يغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. والتوحيد عباد الله ألا تشرك بالله سبحانه وتعالى وأن تموت على لا إله إلا الله. لا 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 الله شيخ مات. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاء